السلام عليكم ورحمة الله. ده سخان للطبخ بالسون. في مشكلة في العين الكبيرة مش شغالة، والعين الصغيرة هي اللي شغالة اللي على اليمين. وهنجرب نوصل الكابل بمصدر التيار الكهربي ونلاحظ عداد الأمبير ولمبة الإشارة. العين الكبيرة اللي على الشمال هي اللي مش شغالة، بتنور لمبة الإشارة فقط. ونلاحظ هنا دي العين اللي على اليمين شغالة، ونلاحظ عداد الأمبير. السخان بيستهلك أمبير، ولكن الناحية اللي على الشمال مش شغالة، بتنور فقط. لو تلاحظ هنا اللمبة وعداد الأمبير. السخان التالف اللي معانا اللي على اليسار ده بيكون 1500 واط، والسخان اللي على اليمين السليم بيكون 1000 واط. هنبدأ نفك القاعدة بتاعة السخان علشان نوصل للتوصيلات ونقدر نفحص كل المكونات. التثبيت بيكون عن طريق الصامولتين دول. هنفك الصواميل علشان نشيل الجزء اللي لونه اسود القاعدة. بنفك عادة هنبتدي نفصل الجزئين عن بعض. بعد ما فتحت الجهاز كارت الميموري كان اتملى والكاميرا فصلت، ولكن اللي لقيته جوه لقيت الترامل فاصلة من الأسلاك، والترامل محروقة بالشكل ده كده. وهنركب ترامل جديدة مكان الترامل التالفة اللي هي المحروقة دي. هنقطع الجزء التالف من الأسلاك لحد ما نوصل للنحاس بتاع السلك يكون كويس. لو السلك محتاجة تتبدل هنبدلها، ولكن السلك اللي معانا هنا سليم، ولكن من عند الترمل القديم كان محروق. فهنبتدي نقطع قطعة كده بطول سنتي علشان نكون دخلنا في السلك النحاس وبعدنا عن الجزء المحروق اللي كان ملامس للمقفول عليه الترمل. وهنركب ترامل جديدة بنوعية تكون كويسة. بعد ما ركبنا الترامل الجديدة وركبناها في الأطراف بتاعة السخان، هنبتدي نركب اللندة دي في مكانها. هي كان عليها قفيز بلاستيك، ولكن مع سخونية السخان ده القفيز اتقطم. فهنركب لها قطعة سلك علشان لو ركبنا قفيز بلاستيك تاني مش هيكون عمره طويل، وهيتقطم برضو زي ده عشان السخونية. والأسلاك هنا كلها أسلاك حرارية. فهنركب سلك علشان تكون عمرها أطول مع اللمبة وتكون مثبتة اللندة في مكانها. هنربط السلكة اللي هتثبت اللمبة بالبنسة علشان تكون محكمة. وهنقص الزيادة في الطول من سلكة الرباط.
بعد ما ثبتنا اللمبة وركبنا كل الأسلاك في مكانها، هنبتدي ننظف الأسلاك اللي احنا قطعناها من سلكة الرباط والسلك اللي كان في الترمل المحروق. هنبتدي نقلب السخان علشان نشيل منه أي أجزاء بقايا أسلاك، عشان ما تعملش تلامس بين الأطراف بداخل السخان. وهنبتدي نقفل الجزء اللي لونه أسود ونربطه بالمسامير، ونتأكد على كل الأسلاك إن هي ما تكونش راكبة خفيفة في الترامل، وكل الأسلاك تكون سليمة. وهنركب الجلبة التانية دي جلبة بتركب على المسمار علشان جلبة مسافة، بحيث إن هي تحافظ على المسافة ما بين الجزء اللي لونه أسود وما بين الجزء اللي لونه استانلس، ده اللي هو الاستانلس. وهنا اللمبة احنا ربطناها بسلكة الرباط واضحة معانا. الأسلاك واضحة اهي، والتوصيلات علشان لو حد محتاج يرسمها أو يشوف التوصيلات ماشية ازاي يشوفها من الصورة دي. وهنا انا فكيت الترامل تاني علشان انضف تحت الترامل الاجزاء اللي هي اللي في السخان دي، لو عليها اي كربون او اي صدى لازم تكون نظيفة. ولقيتها هنا سليمة مفيهاش اي مشكلة. هنركب الترامل تكون محكمة بالشكل ده تاني. كده زي ما انتم شايفين كل الاسلاك سليمة مفيهاش اي اسلاك محروقة ولا ترامل محروقة. هما الترامل بتاعة السخان الكبير اللي احنا غيرناهم دول كانوا متحمصين خالص، والاطراف بتاعة الاسلاك متفتتة. يبقى مجرد ما بتمسك السلكة بتلاقيها مقطوعة، وكانت الاسلاك خارجة من الترامل بتاعتها. وكده هنركب الجزء الاسفل من السخان، ونركب الورد والصواميل ونربطه. هنبدأ نوصل الكابل بمصدر التيار الكهربي لاختبار السخان، ونلاحظ عداد الأمبير ولمبات الإشارة. كده هنبتدي نفتح السخان اللي على اليمين ونلاحظ عداد الأمبير ولمبة الإشارة اللي على اليمين هنا. كده شغال معانا. وكده هنفصله ونختبر الناحية التانية. كده شغال معانا التاني. طبعا الأمبير بتاع السخان اللي على اليمين بيكون أقل من السخان اللي على اليسار، لأن السخان اللي على اليمين 1000 واط واللي على اليسار 1500 واط. وكده الحمد لله بفضل الله خلصنا الفيديو. لو استفدت منه اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان غيرك يستفيد. ولو أول مرة تزور القناة اعمل اشتراك للقناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.